نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك يا الله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم، وخلقه هو القرآن، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الإخوة الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الساعة المباركة إن شاء الله، بطلب من بعض الأبناء والتلاميذ والإخوان، أتكلم باختصار عن القرآن العظيم، عن رسمه وخطه وأهميته، وعن الحفاظ عليه إن شاء الله تبارك وتعالى. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. انطلاقا من هذه الآية أن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن العظيم في اللوح المحفوظ، ثم نزل القرآن من اللوح المحفوظ إلى السماء الدنيا، ومن السماء الدنيا في بيت العزة إلى قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نزل به الأمين جبريل. فرسول الله صلى الله عليه أقرأ الصحابة القرآن الكريم، كتبوه وهو يملي لهم، يعني فكذلك الصحابة بقوا يتكتبوا القرآن العظيم فيما بينهم، من بعد الصحابة التابعين. ومن الصحابة رضوان الله عليهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه وافق على كتب القرآن الكريم وجمعه، ثم جاء سيدنا عثمان فجمع القرآن رضي الله عنه، فجمع القرآن في مصحف واحد، وكتبه بالضبط بالعرضة التي عرضها رسول الله على جبريل. ديك العرضة الأخيرة لسيدنا جبريل عرض رسول الله، سبحان الله، ديك العرضة بها كتبوا القرآن الكريم، يعني باللفظ. أما بالخط، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لهم، والصوم قال لهم: غادي تكتبوا القرآن، ولا اختلفتم على شي حاجة اكتبوها بلغة قريش، بالخط ديال قريش اللي هي لغة الضاد، والله تبارك وتعالى أعلم. كتب القرآن وجمع بتوفيق الله تبارك وتعالى، ووزعت المصاحف، وزع سيدنا عثمان رضي الله عنه قيل 6 وقيل 7، مكة والمدينة والشام والعراق، البصرة واليمن. ثم أمسك عنده بمصحف، خلى مصحف عنده خاص، هو المصحف الإمام. وهذا هو المصحف قالوا الذي لما قتله الخوارج أعداء الله، قتل وسال عليه الدم على هذا المصحف، والله تعالى أعلم. انطلاقا من هذا الإخوان، ينبغي المحافظة على القرآن العظيم، لا اللفظ ديالو ولا الخط ديالو ولا الرسم ديالو ولا الأحكام ديالو. الرسم بوحدو، والأحكام ديال التجويد ديالو والترتيل بوحدهم. الرسم مثلا كاين في القرآن بعض الكلمات أنت تحسبها سين وهي صاد، كقوله تبارك وتعالى: والله يقبض ويبسط، وإليه ترجع سورة البقرة، هذيك راها الصاد. وكاين اخرين فيها السين يبسطوا. كاين كذلك التاء، مثلا التاء هي التاء المؤنثة، هي كتكتبها، ولكن في القرآن الكريم واحد 7 ديال الكلمات تكتب التاء ديالها مطلوقة، ستكون مطلوقة من بينها في سورة الواقعة: وجنة نعيم. كاين رحمة كذلك تكتب عندها 7، هي اللي عندها 7، بحال قال تبارك وتعالى: رحمة الله وبركاته عليكم وأهل البيت. وهكذا كذلك القرآن الكريم فيه بعض الكلمات كاين اللي متصلة وكاين اللي منفصلة إلى غير ذلك. المهم السادات، القرآن العظيم وكاين اللغة العربية، والقرآن نزل باللغة العربية. هنا السؤال: شكون اللي يخضع للآخر؟ واش القرآن ولا اللغة؟ نعم، اللغة العربية كيفما كان يجب أن تخضع للقرآن الكريم بقواعدها وكل شيء. كاين بعض الكلمات في القرآن الكريم ما كيديرهاش مالين اللغة، كما قال تبارك وتعالى: ويقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، في سورة البقرة. هي خصها تجي منصوبة، لأن حتى كتنصب حرب غاية، نصب وغاية، وجات تما هنا ويقول. علاش؟ قال لنا جات عاطفة،
وهكذا ينبغي نتنبهوا الله يجازيكم بخير للقرآن العظيم، الخط ديالو ولا الرسم ديالو يبقى توقيفي، ما يتبدل ما يتغير، وهو متواتر، وكل حاجة راه من الأجر ديالها إن شاء الله تبارك وتعالى. وبعد هذا فقررنا بإذن الله تعالى وبطلب من فقهم الله عز وجل أن نتكلموا على واحد المقدمة حول رسم القرآن سميتها نصرة الكتاب نتاع الشيخ بن الطيب، سيكون الكلام عليها فيما بعد إن شاء الله تبارك وتعالى. القرآن الكريم كاين اللي كيقرأ باللوح وكاين اللي تقرأ بالمصاحف. في الحقيقة القراية نتاع اللوحة هي القراية، ويملي لك الشيخ المعلم يملي لك وانت تسمع، كما كان سيدنا جبريل يفتي رسول الله، وكان رسول الله يتقلق على الافتياء، يبغي والله تعالى كما قال الله تبارك وتعالى: ولا تعجب بالقران من قبل ان يقضى اليك وحيا. ما راه غادي يثبي الله تعالى كذلك يثبت به فؤادك. الله تعالى قال لرسول الله: ما تخافش غير طمان، راه خليه حتى يقرا جبريل ويكمل، عاد قرا انت موراه، كما قال تعالى: فاذا قراناه اتبع قرانه ثم ان علينا بيانه. وهكذا قرا سيدنا الرسول على سيدنا جبريل باداب وصواب، بامانه وصدق. كذلك الصحابه رضي الله عنهم كانوا ما يخليوش حرف واحد يخافوا، كان داك الشيء كان متق. كذلك بعض الصحابه، والحمد لله باقي كتاب الله محفوظ الى يومنا هذا، وسيبقى هكذا محفوظا ان شاء الله تعالى، يكتب في الالواح بالدوات والقلم وما ينوب عن الالواح، والله تعالى اعلم. والى لقاء آخر إن شاء الله تبارك وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. نحيا في سلام، فخير الوقت في خير الكلام، بتفسير وأخبار حسان.